عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد. كالعادة قاعدين تتبعوا فينا بكثافة، مشكورين الناس الكل. تنجموا تخليوا les commentaires نتاعكم، اسئلتكم باش تحكيوا معاهم ونجاوب عليهم في les vidéos الجايين ان شاء الله. donc كما تعودتوا كنا نعملوا في ال pratique كما شفتوا ال séance اللي فاتت. اليوم باش نعملوا شوية application، باش نعملوا نهبطوا شوية للقاع، باش نحكيو شوية شنو لازمنا نعملوا في رمضان خاصه. donc مش وحدي، معايا كالعادة coach فهد كوشباتي، باش نحكيو اكيد الناس الكل اللي زايدين في ال poids، les poids الكل باش نجاوب عليهم على كل في الحصة نتاعنا اليوم. فهد، اهلا بيك. عسلامة. ça va؟ الحمد لله. انت قلت باش نتوشيو العباد اللي juste عندها ال poids، mais نحن سلام باش نتوشيو العباد اللي عندها un surpoids والعباد اللي ما عندهاش un surpoids. donc ال programme اللي باش نحكيو عليه اليوم اللي هو اسمه bro split، نجموا نستعملوه مع اسلام والعباد اللي في ال camp تاع اسلام، والا كيما فهد والعباد في ال camp تاع فهد، ولا hors فهد وسلام. donc ال bro split باش يكون على الناس الكل. voilà، يمشي programme على الناس الكل. باهي، قبل ما نحكي على ال bro split نحكيو شوية على رمضان. بالله يا جماعة حاولوا كيما توا باش نابليكيو، باش تتابعونا في l'application انا والسلام، باش نركزوا على respiration، باش نحاولوا le maximum سلام وانا ما نوصلوش للاجهاد العضلي. ال bro split يفرق بين رمضان وغير رمضان؟ voilà، يفرق باش اني نعمل diminution في les exercices، خاطر كيما نجم نعمل 6 exercices de base ولا 5 exercices de base، نحن اليوم باش نختاروا deux muscles، bon plutôt 3 muscles باش نخدموهم، اللي هو pectoraux باش نعملوا فيه 4 exercices de base، باش نختاروا muscle triceps اللي هو باش نعملوا فيه un seul exercice de base، وباش نعملوا deux exercices abdominaux. bien sûr قبل ما باش نبداو في l'application هذايا عندنا 15 minutes échauffement على ال tapis، وعندنا 5 minutes ما بين stretching وما بين les mouvements اللي باش نسخنوا بهم les articulations. يتفرجوا فيها نجموا يتابعونا اكيد ويعملوا bien sûr ال pratique نتاعهم. فهد، مش normalement، ما عرفتش احنا هذه اول séance، مش normalement نحيو الكرش قبل ولا عادي نخدموا زوز en parallèle؟ شو سلام، نعطيك معلومة ليك انت ومعلومه للعباد اللي باش تتفرج فينا. راهو يلزمنا نعملوا l'équivalence 50 50، كيما نعطي قيمة لل cardio، كيما نعطي قيمة الكرشي ول les obliques، لازمني نعطي قيمة لكتافي والصدري والسقايه. يعني كي نقول كتافي وصدري وسقايه نقول نحكي على les muscles نتاع بدني الكل. راهو ماهوش مجرد رمضان مجعول باش نحي الكرش، راني نجم نحي الكرش ونخرج un bon pack abdominal، en même temps يكون يعني نفعت مسكلواتي وخرجت ب augmentation musculaire من بعد رمضان. donc تابعونا. تابعونا الناس الكل en tenue، تنجموا تبراتيكيو معنا كيف كيف. هذه اول séance باش نبداو اليوم وتتابعونا. donc انت في دارك تنجم تكون معنا حاضر في l'application. donc نبداو. ان شاء الله. let's go. yep. donc توا كملنا 15 minutes فوق ال tapis. خذينا inclinaison سلام في الخمسة، وخذينا un simple vitesse de marche intervalle 4,5 et 5. 3 2 1 لهنا 1 2 3 4 5 لهنا 1 2 3 4 5 ترى 1 2 3 4 5 ترى 1 2 3 4 5 yep 1 2 ديما بال arrière 3 4 5 1 2 3 يسار yep 1 2 voilà. نسكر ساقايا complètement ونهبط ونعاود نشد اللوطه من تالي 1 2 hop et 3 يد في حزامي ويد على اليمين hop 1 2 3 العكس ترى hop 1 2 اجبد السلام yep جاي لهنا parfait. اليد الاخرى parfait، نفس اليد الاولى نقلبها parfait، نفس اليد الاخرى نقلبها parfait. من مرفقي لهنا وندور معاها شوية yep ورا راسي نجبد السلام yep الاخرى yep صحيح yep. donc الناس الكل اللي تبعوا فينا بعد 15 minutes فوق ال tapis، هذو 5 minutes اخرين عملنا فيهم étirement و mobilité des articulations. اللي بعد باهي اسلام شنو باش نعملوا؟ اول حاجة باش نبداو بها barre couchée. مريقل. اللي نحن توا باش نتوشيو بيه ال partie الوسطانيه نتاع صدرنا. باهي، ال mouvement اللي نحن باش نخدموه، شوف، انا توا لاحظت اللي انا ما حطيتش برشا charge. Bien sûr، كان لازم تخليها فيها، خليها فيها. لا لا، bon، شو à part que انت tu es un débutant، حتى كان عبد ماهوش débutant، بحكم نحن تو في رمضان، بحكم البدن فارغ، بنحاول ما نركزش برشا مع ال charge. شو كي نقول ما نركزش برشا مع ال charge؟ يعني العباد اللي تنجم تشارجي تحاول انها توصل 65 70%، ما توصلش ل 90% ما فوق. باهي، نحن توا قداش pourcentage؟ عندك انت؟ اه 1%. لا لا، امريكا، je rigole. باهي، توا في ال mouvement نتاعي نخلي ال barre يهبط يمس صدري، l'angle في يديا ما يكونش لهنا، يكون incliné شويه. Tant que مس صدري نطلع نخرج هواء. Donc ال barre هابط، نجبد maximum هواء، نبريسي، نخرج هواء. يلا ترى وريني l'essai عندكم. شوف l'angle لهنا، ترى وحدي. 8, très bien. عمل يسوق. 9, كعبة. Parfait, c'est bon. نرجع دابا دابا. Ça marche. لهنا باش نعملوا 4 séries. Récupération نتاعنا 50. Le temps خدمت انا، en même temps انت ترتاح شوي. بسم الله. انا نحسب لك خويا وانت وينك؟ يا خويا احسب لي يا خويا. 3 4 9 9. الاخرى، انت تحب تلقى فيا الفرصه، عارف. توا باش نخدموا l'exercice الثالث اللي هو poulie vis-à-vis. باش نخدم مش niveau fixe، باش نخدم un niveau de dégradation. Donc انا اسلام باش نحط يدي، وين باش تلقى ال niveau نتاع يدي انت باش تسكر يديك غاديك. ترى شوف، باش نخليك تخدم spontané ومن بعد نصلح لك. هذا ال niveau الاولاني. باهي، اول حاجه مرفقي يكون فيه une petite inclinaison، صدري يكون دازز وكرشي نشربها لداخل اكثر، telle façon صدري هو اللي en volume القدام. ها هو ال niveau. اطلق يديك شوي والمرفق، voilà. باهي، توا تبعني في ال niveau بنفس l'angle ونحاول ما نستعملش اكتافي، نحاول ال presse تكون بصدري. Voilà، نهبط شوي، زيد اهبط شوي، زيد. لا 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 لا، لا. ما تهبطش بصدرك. شوف، ريت ظهري نخليه fixe الفوق، ريتو كيما هو، juste يديا. Parfait، نعاود نطلع شوي. كي نقول لك نطلع ما نحركش ظهري لهنا. اطلع اطلع لفوق، كعبة اخرى، نعاود niveau الوسط، hop، وسط. Donc سلام، نعاودوا نفس الحكايه، صدري يكون en valeur القدام، مرفقي يكون incliné شويه و l'écart le maximum. Hop، ça marche. علاش مش niveau fixe؟ باش نتوشي les niveaux الكل نتاع ال pec، مريقل؟ يعني ما توشيتش بركة incliné والا ما توشيتش برشا بركة couché والا ما توشيتش بركة décliné. Donc انا توشيتهم الثلاثة en même temps نقصت على روحي. يعني في بلاصة انا باش نقعد نعمل في exercice يمس couché و exercice يمس incliné و exercice يمس décliné، بحكم نحن تو في رمضان قاعدين نقصوا من الخدمة le maximum dans ce style، يعني حاجة من الحاجات. Donc تو باش نتعداو لل exercice الرابع في ال pectoraux، باش نمسوا به ال partie déclinée اللي هو développé barre décliné، نفس التكنيك نتاع les deux barres اللي خدمناهم، كيما ال couché كيما l'incliné. يلا ترى، juste remarque صغرونا، صبعي الوسطاني مع الحرف غاي. زيد، شوف، ال barre يلزمو يهبط لي لهنا. هكا ça va. Ça marche. لهنا طلع وندور وحدي، خرج هواء، نجبد هواء maximum. Parfait، وحدي ترى، hop، خرج. Très bien، très bien. 4 9، كعبة سلام، ترى، c'est bon، ça marche. اسلام، باش نتعداو لل triceps، باش نخدموا extension على ال poulie câble. باهي، شو ريت نفس التكنيك اللي خذيناها قبليكا في ال poulie vis-à-vis مغاديكا. صدري يكون en valeur. ال câble نحاول نخليه في النص نتاع صدري، كتفي و les bras biceps triceps ما يتحركوش، fixe. من l'avant-bras وانا هابط المعصم اللوطه هو اللي يتحرك. شوف، باش نسهل ال mobilité نتاعي، ساق القدام وساق التالي ونخلي les fesses التالي. تراه وريني. Parfait، 100% صحيح. برجولية ترينيت عليها. والله. 4 5 يتعلم. 6 7، باهي، شوف، 8، اعمل pause الفوق. تراه ريت كي نهبط اللوطه presse. حل. لا، حل شويه، en même temps اعمل presse، ما تخليهاش juste un simple mouvement. باهي اسلام، باش نخليك انت تديريجيني، انا تو شنو نعمل؟ قدم ساق يسار، تحط bon، يمين ولا يسار يعني؟ ال poitrine en valeur. En valeur، ça les marche. fesses التالي هكا. باهي، والكابل وين؟ ويخدم كان ال biceps. لا عاد، ال biceps triceps fixe، من l'avant-bras وانا هابط هي اللي تتحرك. OK، très bien. صحيح؟ في الوسط. صحيح. Normalement. Hop. 1 2 9 et 10. Parfait، donc اسلام. توا. كملنا triceps، كملنا pectoraux، بقالنا deux exercices abdos، باش نعملوا montagne climber وباش نعملوا battement jambes. مريقل، 4 séries وانتهى حصتنا اليوم ان شاء الله. مازلت ما ريتش عرقان. نبداو، ترح خزرتي، 1 2 3 4 5 و j'accélère، 1 2 3 4 5، نرجع doucement. سلام، ترى 1 2. توا باش نتعداو لل battement jambes، ايديا تحت ال bassin، ساقيا tendues القدام، un simple battement 15 fois 4 وتنتهي حصتنا. ما نأجلوش. وبرجو ما نأجلوش. يلا ترى، بسم الله، hop، 1 2 3 4، طلع ال rythme شويه، 5 6 7. Donc كملنا ال séance نتاعنا. اسلام، اعطينا رايك. بزاف باش نعطي راي انا، خاطر نجم ناقف، نجم نتكلم صحيح. شوف، elle est trop trop intense والا نجموا نابليكيوها juste شويه تعب؟ الحق نتاع ربي. الحق ماهيش ما تعبش برشا، mais نجموا. Donc كان انا débutant معناها ونجمتها، نتصور تعرف انتم تنجموها. سامع. أكيد. يعني تبعونا. كلامنا من الاول مفهوم، اللي كل واحد فينا من sa place ينجم يخدمها، soit فهد، soit اسلام، soit اي انسان اخر. Ça marche. Bien sûr. بريك. Donc هذه كانت حلقتنا اليوم، تنجموا تتابعونا في حلقاتنا القادمه، تخليوا les commentaires نتاعكم على شنو تحبوا نحكيو في الحلقات الجايه. Bye bye.